ما ديال البراوني مزيانه. كنت تشوفوا الشكل ديالها بحال هكا وسهلة ماهله. يعني غندوزو باش نحضروا براونيز مع بعضياتنا. نعطيكم المكونات. عندنا هنايا الطحين على حسب الخليط، عندنا كاس ديال الزيت ما عامرش، عندنا كاس ديال السنيده، عندنا ثلاثة ديال الخمارات، عندنا sachet واحد ديال الكاكاو، عندنا هنا 10 دراهم انا درت ديال الكركاع، عندنا هنايا 4 ديال الدراهم الشكلاط. يعني هذا كشريت 3 دراهم وهذا كان عندي في الدار، يعني درت ليه درهم. ثلاثة البيضات، غندير معلقه ديال الكاكاو د العبار، وعندنا هنايا غندير نص معلقه صغيرة ديال نكهة الكراميل، وغنديرو كاس ديال الماء ديال العنبه هو ايضا. هانتوما معايا، بسم الله. نطربوا ثلاثة ديال البيضات. ها هما بعد ما طربنا هذوك ثلاثة ديال البيضات بالطراب الكهربائي. اللي عنده الطراب اليدوي يديرو، انا حيت كنت درت ايس كريم به. انا درت كاس ديال السنيده كيف ما شفتوا راه كان عامر. نتوما اللي ما عندوش يدير بالطراب اليدوي. هذاك كاس اللارب ديال الزيت طربته مزيان مع هذاك البيض والسنيده باش تجانسوا بيناتهم. اللي ما عندوش راه غير بالطراب اليدوي كافي. هنايا راه غنضيف واحد الكاس ديال الماء، راه غير ما تشدش، ضفت كاس الماء دافي. غنضيفو هذاك شوية د الكريم درت انا بعد ما درت الماء ودرت هذيك شوية د الكريم ماشي بزاف. يا غنطرب هذاك الخليط وغنضيف ليه الطحين، راه عندي déjà مغربل، غنضيف هذاك الطحين ليه. اللي بنت اختي مع جداتها، وما غنمسحش ونولي ندخل الصوص، صافي خليه هكا. صمنطو لكم دابا راه الليل، ايوا راه لي راه فقتي صلع النبي عليك. ايوا درت شي الساشي د الكاكاو. غنزيدو هذيك الخمارات 3. غنزيدو داك، غنزيد شوية ديال الفاني، بسم الله، كتفاني بركة. غنزيدو ندير معلقه كبيرة، انا غندير 2 معالق صغار ديال الكاكاو بحال هكا. درتهم 3 باش ناخد العبار. صافي غنخلط هاد الشيء. غنقرب هاد الشيء كيف تتشوفوا الخلط. غنزيدو شي شوية ديال الطحين، نزيد شوية ديال الطحين وعاد ندير الكركاع اللوز، الكركاع والشوكولاته. وراه زدتوها واحد المعلقة، هذه عمرتها بزاف ديال الكاكاو. كيف تشوفوا راه زدت شي شوية ديال الطحين. غندير هذاك الشوكولاط بعد ما قطعت هذاك الشيء الاخرين. انا تنحكو هذا حيت باش جابوا لي خاي مع الحار سخون، يعني ما حكيتوش. هو محكوك تيجي احسن بالحكاكه ديال الغليظة. حكوه، انا اول مرة غنجربو هيدا قطعته. غنزيد هذاك الكركاع بحال هكا. هذا هو البراونيز ديالنا. شوفوا كيفاش تيجي زوين مع داك الشوكولاط من تيدوب تيجي غزال. ولكن سمحوا لي لان طاحت ليا وتقسمات، راه غير لصقتها. نتوما غتشوفوا شتي داك الشوكولاط تيجي دايب، ولكن راه غنصلحها بحكم مازال ما درت ليها التسيين. ها هي مشيت نقلبها وهي طيح. كما تشوفوا تيجي الشكل ديالها زوين. انا دابا غندوب الشوكولاط هنايا، الشوكولاط باش نديرو فوق منه. نتوما معايا. ذوبت هذاك الشوكولاط في حمام bain-marie كيف تتشوفوا. دابا هذاك الشوكولاط كيف ما دابا انا وريته لكم، غنضيف ليه هذاك دانيت باش يعطيه هذاك اللمعان. هنا كنت غندير معاكم براونيز اللي ضربوا اللي مشقق، هو يجيني براونيز ضربوا الزنزال حيت طاحت ليا وتقسمت. كنت بغيت زعما نقلبها في الطبسيل ساعة. ايوا هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. دابا نخوي هذاك ياغورت ديال الشوكولا، غنديرو مع الشوكولاط، غنحرك كيف تتشوفوا انا تنحرك واللون تيتغير، هذاك اللمعة تتجي في هذاك الشوكولاط، تيجي صراحة زوين، فيه واحد اللمعة زوين بحال كيف ما تتشوفوا. قولوا لهم ديروا like لخالتي، ديروا like لخالتي، قولوا لهم شكرا، شكرا، تنبغيكم بزاف، تنبغيكم بزاف. يلا المهم هنايا راه تنمونط لكم في الليل، وحدايا بنت اختي جالسة. هنايا راه غندير هذاك الشوكولاط. عرفتوا علاش بغيت ندير هاد الطريقة؟ باش ندير فوق هذاك الشوكولاط كاكاو، راه هي غنطبقها دابا الساعة باش يجيني براونيز في واحد الشقوق. عرفتي فاش دير هكا وتدير فوق منه هذاك، تدير منه الكاكاو يكون عندك الشوكولاط سايح تيسيح مع هذاك الكاكاو وانت تتميله في الجنيبات ديالها تيجي مشقق. ساعة انا جاني براونيز ضربو الزلزال، ضربو التسونامي من طاحت ليا، حيت كون ما كانتش طاحت كانت صراحة غتجي زوينة. صافي كيف تتشوفوا ساعة هاد الطريقة ما غتستقش. علاش ما غتستقليش؟ حيت هذاك الشوكولاط ودانيت اللي دايب تخشى لي في هذاك الشقات من طاحت تقسمت، تما تخشى هذاك الشوكولاط تما تخشى دخل لهذيك الشقة، فبقى تما كاينه مسكين ساكن ما بغاش يخرج لنا. اش غنعملو معاه؟ هادشي اللي عطا الله. ايوا هاد لي حوادث تتوقع في الكوزينة يعني عادية. انا نشارك معاكم كلشي. جيان عندك هذاك الشيء كامل غيمشي لهداك الشقة وغتصدقي لا ديدي لا حبل ملوك. ارا ندير نكملها بالمعلقه وندانا ما كاين الله. غنشارك معاكم براونيز مشقوق لا والو، هو جاني مزلزل. انا كنت بغيت ندير له هذاك الشقة بالكاكاو المر، الساعة هو جاني مزلزل والله ما ندونو بحال هكا. ولكن راه جرطيطب عرفتو زوين، ما تشبعوش منه، جو زوين صراحة، جو زوين. هنايا راه الصيف الحرارة وهادشي اللي عطا الله. دابا غندوزو نتوما تشوفوا ندوزو نزينوها ان شاء الله. نتوما كل واحد يزين بهذاك الشيء اللي عندكم. الشي في التزيين اي حاجة عندكم في الكوزينة زينوا بها، ما تكلفوش على راسكم عاد تمشيو تجريو وتديروا بالتزيين. اللي كاينه زينوا به. يمكن لكم كنت تحكوا غير الشوكولاط كحل هكا وتزينوا به تيجي مزوين في الحكاكه. كل واحد تيزين على المقدور ديالو على الجيب ديالو. ايوا هادشي اللي عطا الله. انا غنزين غير بهداك الشيء اللي عندي موجود في الدار. هادوك الشكيلات في البيض غندير هادوك الشكيلات في البيض كيف تتشوفوا، ودرت هادوك الحبيبات في الفضي، جاو صراحة عاطيه المنيضر كيف تتشوفوا. هذاك الشوكولا عاطي هذاك اللمعان حيت درتو مع دانيت، جات صراحة زوينة. راه غنمسح الطابله معاكم. المشاركة انني شاركت معاكم. عرفتوا هذا امتى موجدين هاد الفيديوهات اللي عاد تنمونطي لكم دابا، عاد كتكتبوا يداروا في 2023، راه ديال 2000 الصيف 2022، حيت كانت بعدت على القناة وداك الشيء، ولينا رجعنا زعما ولو غير مرة مرة، ماشي بحال كيف ما كنت، لان مبقاش عندي هذاك النفس الطويل. تنصور ولكن ما تنديرش مونتاج. المهم شوفوا كيف جا البراونيز، والله لا جا زوين وجا لذيذ ما تشبعوش منه، مع هذاك الكركاع طايب محمر، عرفتو جا شي مذاق خطير جدا جدا، وهذاك اللمعان ديال الشوكولا مع الكاكاو كيف تشوفوا، هذوك النجيمات في البيض ديال لالا، وهذوك الكريات ديال الفضة، جاو شي حاجة top. ولوجيان شكر راسو عدز من هنا وبلغ لك السلام، هانيه ماشي مشكل. قولوا لي يا اختي شحال فيك د الهضرة، عادي جدا، ورا معاكم تنتعاود لانكم اعتبركم جزء مني بحال عائلتي الثانية. وما تنساوش الا عجبكم هذا الفيديو بارطاجوه مع الحباب ديالكم والصحاب، ما تنساونيش من اللايكات. وغندوز نقطع معاكم واحد الطرف من براونيز، غندير براونيز المزلزل اولا البراونيز اللي ضاربو تسونامي الجديد غيكون عندي انا. déjà البراونيز ديالنا شفتوا هذيك.